يا أخي إحنا الزول ما بعرس إلا بعد ما يتم 40. هي نبوة ولا عرس؟ أنت منتظر وحي؟ في وحي هو يقول لك لسه ما تمت 40. يا زول العرس ده له 40. أنت كان نبي وبيجيك وحي قول الأنبياء بيجون بعد 40. اللي بيخلي الدرجة شنو؟ كويس بيأخروا العرس. وكان متزوج بأربع من النساء، عمره 33 سنة. أنا جاني قبل كده كنت ساكن في الجيلي، جاني شاب بعدين في سنة ثانية ثانوي بالنيل، هو ساكن بغرب الجيلي، قطع بالنيل وجاني. وبعدين قال لي يا أخي أنا عازمك في عرسي ولا بد تجي وتتكلم وتعقد لي وكده وكلام زي ده. بعدين لا دقين لا شنب ولا أي حاجة، شاف عرس غيرون في سنة ثانية ثانوي. قلت له أنت طيب، قلت خلاص خير ما في مشكلة، لكن أنا ما مقتنع. قام جاني تاني قلت له أنت أبوك راضي؟ قال لي راضي، ناس البيت. أي أنت في سنة، أنا عارف سنة ثانية يعني ما عاد ولا دخلوا كبير، دخل زي الناس دي عمره 6 سنوات دخل سنة أولى وما عاد في سنة ثانية. طيب يا أخي لما شافنا أنا ما داير، قال لا شيخنا دي المرة الثالثة. قلت لي عندك 2؟ أي طلقت؟ قال لي الاثنين في حبلي والدات ودار الزوجة الثالثة في سنة ثانية ابتدائي، في سنة ثانية في سنة ثانية ثانوي. كويس. البنت الثانية بالتعمم، المرة الثانية بالتعمم. عمه ده هو كيلو في العرس الثالث ده، داري عرسته. يا أخي تلقى زول ما شاء الله كبير، وين راشد هو؟ وينه؟ تلقى زول كبير زي راشد ده حايب ولا مرة ولا نص مرة. يا ناس والله الكلام ضعيف. يا أخي أكلمك، قال لك عند العلماء وأهل العلم الزواج عند الشباب في زمن الفتن أوجب من الحج. كان لما قروش قال أحج بيت الله الحرام ولا الزوج، يقول الزوج. هذه فتوى الإمام البخاري، الإمام محمد بن إسماعيل البخاري صاحب الصحيح أفتى بأن الزواج بالنسبة للشباب في زمن الفتن أوجب من الحج. ثاني الراجل شنو؟ كيف ده ما زمن فتن؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أقول لك قول الزمن ده كان ما زمن فتن، ما في زمن فتن نهائيا ذاته. البنات في كل مكان، الجامعات مختلطة، الفضائيات شغالة، الشارع سيء، الإعلام أسوأ، البيوت الحدود الشرعية والفواصل ما في، المناسبات اختلاط، الحفلات اختلاط، شنو ما عارف، النوادي والسهرات والجرايد قناة الجزيرة دي مش أخبار فيها فتن ولا ما فيها فتن؟ تجيك واحدة لا شعرها كاشف، طرحة ما أخذتها عليك، شوف دي طرحة ما أخذتها فوق راسها، وقال بتقرأ الأخبار، قال وقاعدة ونحرها كاشف، وماشينا جميلات. يجي الواحد يقول لك دار اتفرج الأخبار يا مجرم، الأخبار على منو؟ الأخبار قال ويقعد يعاين له، والله قال وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم، يقول لك الأخبار، يقول لك دار شوف دارفور الحاصل فيها شنو. يا أخي انت دارفور كان ده تعريفها بتعريفها، كان ده تعرف دارفور. يا أخي أدخل الشبكة بتاعت النت إلا بس تجيك دي القاعدة وهناك. إخواننا الزمن ده ما زمن فتن. انت بقول لك الزمن ده ما زمن فتن، والجديد بيقول الزمن ده ما زمن فتن شنو؟ يا أخي إذا كان البنت في الابتدائي متزوجة زواج عرفي، ها رأيكم شنو؟ تقول لي ما زمن فتن؟ بنت تلقاها في الابتدائي متزوجة زواج عرفي، تقول تقول لي يا أخي يعني الزمن فتن؟ يا أخي العالم كله الآن بتاجر بالمرأة، بجسم المرأة، العالم كله. تجارة الدعارة ثالث أكبر مصدر من مصادر الدخل القومي الأمريكي. أنت عارف الدعارة بتدخل لأمريكا في السنة كم؟ 8 مليار دولار للاقتصاد الأمريكي.
8 مليار دولار. فيا أخي فتن كثيرة. يا أخي تركب الطيارة يعني يجيك مضيفة، صح ولا ما صح؟ وبينقوهم طبعا، ما بيجيب لك واحدة شينة يقول لك دي مضيفة. الناس بيقولوا لنا يا أخي ما اشوف لكم ناس كويسين. يا أخي أنا بعرف أي محل سيدو كلمني امبارح يتكلم معي، قال لي المحل وقف يا مولانا، جبنا 4 برات شغلناهم، اشتغل تش. قال لي رايك شنو، بجوز ولا بجوز؟ قلت له بجوز. قال والله لا اجي في الصقيعه دي. قال لي بقفل المحل رسمي. قال لي المطعم كبير. قال لي خسران فيه. قال لي جاب الاولاد ما يمشي المطعم، جاب بنات ختاهي المطعم ده. قال لي مشي. قلت له بجوز. قال لي لكن يا مولانا يعني نقفل الدكاكين دي ونشحد يعني ولا كيف نعمل شنو؟ قال لي يا اخواننا الزمن ده زمن فتن، بس كده على الانسان ان يصون نفسه. قال اتزوجت؟ الرسول قال للشاب كده اتزوجت؟ قال لا. قال اذهب فانت من اخوان الشياطين. عرست؟ قال له ما عرست. قال امشي انت من اخوان الشياطين.